هلا والله بالعيال، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا جيت وياكم بحلقة الاولى من سيرفر Tribal Craft. طبعا ذاك الفيديو دخلوا ناس هواي وصارت مشاكل، وهو عندهم اصداراتهم تختلف وشغلات هواي صارت عندهم. هسه حاليا اللي دخلوا بسيرفري حاليا حسبتهم ان هم 14 شخص داخلين بسيرفر، ومن ضمنهم يتصلون ويتفاعلون. بس انا راح اسوي اللي ما متفاعل وما اشوفه لا متفاعل لا بال group لا متفاعل لا بالسيرفر، راح اطرده اصلا. يلا هسه المهم ما لنا علاقة، نمشي. خل نروح، خلينا نكمل الحلقة. خل نروح نجمع اول شي خشب. امشي امشي. طبعا التصوير شوية بي lag، فما اقدر، يعني هذا التطبيق هذا اللي جاي اصور بيه ما ادري ايش بيه lag بيه، بس راح ابقى على ذاك التطبيق لان ذاك احسن. صحيح هذا دقته عالية بس فريماته مو شي، دقته زينة هذا التطبيق بالتصوير. بس شنو، راح ابقى على ذاك لان ما يعلق وما شو اسمه، دقته يعني مو زينة، وسط ذاك، بس راح ابقى عليه ذاك. يعني هذا مجرد دقة هيج. بس المهم كملنا نسوي craft table. سوينا هنا شوية ناخذ بعد craft table. تعال craft table. نقطع التصوير وناخذ الحبشكلات. طبعا هنا اخذنا الشغلات اللي نريدهن، اللي هي ال pickaxe والسيف وال axe، شغلات كلش مهمة اخذناها، واخذنا القارب همات يفيدنا. كسر هذا craft table يفيدنا. امشي خل نروح دورنا cobblestone. امشي خلنا نقطع تصوير عن ما نلقى cobblestone هذا. خل اقطع التصوير واجيكم. طبعا هنا ما لقيت، ماكو، بس قررت اكسر هيج، هاي طريقة مضمونة حتى تلقى بيها cobblestone. كسر، خل اجمع بيه. راح اقطع التصوير عن ما اجمع واكمل واجيكم. طبعا هنا كملنا تجميع، هسه ناخذ حبشكلات اللي نريدها، ناخذ ال axe وال pickaxe والسيف والفرن. اهم شي الفرن، هذا اسوي بيه ال iron. لازم ندور iron، لازم ندورنا حتى على كهف. بس شو نسوي، ناخذ الفرن نحطه هنا يفيدنا. ولو احنا ايش عندنا هنا اصلا، هنكسره نروح ندور لنا كهف حتى لا نجيب iron، لان مصفر كل شي ماكو. طبعا الاعضاء بالسيرفر مفولين، واحد اول ما دخل لاقي ستاكين، صدمني يا اخي. اول يعني بعده ما دخل هيك، بس بقى بس ساعة ساعتين فول دروع كل شي فولني الاعضاء، وانا كل شي ماكو مصفر لحد الان. سمع علينا، خلنا ناخذ ذن نكسرهن، نروح ندورنا على كهف احسن من هالدوخة هاي. يلا هسه شو نسوي؟ راح اقطع التصوير على ما ادور كهف لان راح يطول. يلا راح اقطع. انا دا امشي بالصدفة لقيت هذا الفحم، لازم ناخذه كلش مهم. هنا كملنا تكسيره، وهذا هم فحم، خله كسره واجيكم. بيوم كمية كلش كبيرة طاني شباب. وهسه لازم يشوف لنا كهف، لازم يشوف لنا كهف. طبعا هنا لقيت كهف اسطوري متروس وحوش. هذا الكهف يمكن هذا اكبر كهف بالسيرفر لقيته حتى الان، اول كهف لقيته. بس المهم لازم يشوف لنا iron. لك هذا iron اطفر نكسر، اما غير iron هذا اهم شي ال iron. كسر يا اخي راحة نفسية من تكسر iron والله العظيم. كسر كسر ويلي. هنا كملنا شباب. ذاك iron هم damn، بس يما creeper، يعني ذا creeper وهذا creeper. سلم لي امشي، خل اخلص من هذا ال creeper. ابلع ابلع ابلع، تعال تعال، ابلع ابلع. اهم شي مات، اهم شي. تعال خذ هاي مالته. والكهف يعني والله شكبره، والله كبير، اكبر cave بالسيرفر على قولته علي. بس يلا خلينا نرجع ناخذ ال iron بسرعة. امشي امشي، كسرة. بس كم قد يطون؟ بكد الله ثلاثة بس اثنين. يلا عاد، الحمد لله والشكر. شوف هذا skeleton وش عنده؟ ده هذا اللي يتطور. تعال جيبها، خذتها منه. بس المهم خلينا نكسر هذا ال iron، لان راح افول iron. ايش قد يعطوني؟ اثنين، ثلاثة، روح، أربعة، خمسة. بالكم أنا أخلص pickaxe. عندي اثنين جايب احتياط. روح روح، سبعة iron، ثمانية، تسعة. هذا iron هم. هي طقيتها هني، بس بدي اسوي دروع ال iron. وهاي كملنا تكسير. تعال تعال، قلت شوف هذا ايش عنده براسه. تعال ابلع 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 ابلع. طوني عيول. هسه يراد بعد iron لازم. تعال هذا كسر كسر، هذا iron بيدنا. كسر كسر. شو وش لقيت؟ هاي مال تطوير الكتب. كسر كسر، اهم شي هاي اهم شي. شوف ايش قد iron دين يا شباب، والله هواي، والله كمية كبيرة يا شباب. كسر. ايش قد صار عنده iron؟ فيهم 34 iron، يعني ايش قد؟ نص stack. والله زين. هنا هم لقيت iron، اتجمعن جمع يا اخ. والله iron فولت شباب، فولت iron. شوف هذا، تعال تعال تعال، ابلع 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 بال axe وعلى بال axe ابلع. يلا روح ابلع. ايش لقيت؟ نكسر هاي، تفيدنا همات، تفيدنا بشغلات. بعاني بمن اكسر كسر وش اسمه، خل اسوي بيه شو اسمه، خل احمي ال iron. 49 iron عندي. اسوي لي هنا شي حتى ما حد يجيني، لا زومبي ولا شي ولا اموت، كل شي يصير. خل اسدها بعدين ناخذها. وهنا خلينا نحط ال craft table والش اسمه والفرن. نحط ال iron فوق والفحم هذا نحطه هنا. على ما ننتظر يصير، خل نروح نسوي لنا مخزون، وهذا غرض لنا كل شي فوق. خلينا نحفظ المكان بال waypoint حتى ما تيه. نختار ايقونة ال pickaxe، لا هاي التكملة احسن. هاي هسه المهم لازم نروح نشوف لنا مكان حتى نبني بيه بيتنا او قطعة لنا هيك، يعني مؤقت، بيت مؤقت نسوي حتى لو صغير. بس اريد اروح ادور هسه، راح اقطع التصوير على ما ندور واجيكم. وهمين ما ننسى المخزون، لما يكمل البيت نسوي. ما حد راح يندل المخزون مالتي ابدا، انا راح اسويه كلش بعيد. طبعا هنا لقيت مكان، شوف ذاك الشغل جاي عندنا بمنطقته، والله كفو. هذا مكان راح اعدل عليه، راح اسوي عليه بيتي. راح نقطع التصوير هنا، نشوفكم شو اسمه النتيجة. طبعا هنا واخيرا ال iron كله كمان، صار عندي 38 iron. والله damn، يعني اقدر اسوي الدروع. شوف هذاك حسين لسه يعدل منطقته. طيب والله هسه راح نسوي المخزون، راح اراويكم اياه. هذا المخزون مالته راح يصير هنا، ما حد راح يندله ابدا. مكان يعني حيل بعيد، بحيث يعني شنو. طبعا هسه راح اقطع التصوير ورايكم النتيجة اللي راح اسويها، اقصد المخزون. راح اقطع التصوير ورايكم شلون راح اسوي. حلو مو حلو راح يصير، انا ادري، بس شو اسوي، هذا على قد الحال. مخزون يعني غراض انه وين اوديهم لازم. طبعا ما انسى احمد اللي اعطاني هدية بالبداية، اعطاني hammer، اعطاني iron همات، ما انسى ابدا. طبعا احب اشكرك اذا انت جاي تشاهد الفيديو هسه، لان فعلا فعلا ما قصرت فعلا. واتمنى منكم شباب انتم هم يا اخي مو هيك على بس هيك تلعبون تتونسون، هاي اما شوية نشرب التيك توك وهاي نشر الروابط اللي تدزون بال group حتى يساعدكم بالدعم. يعني اقصد شلون نشر على ال server حتى ال server يكثرون اعضائه. هو صراحة نقطع التصوير لان طولت عليكم. راح اشوفكم المخزون. هاي صار لكم ساعة انتظرون مو؟ هاي هذا المخزون قدامكم، ترى هذا المخزون شلونه على قد الحال، يعني مشي بيه اموره. ما حد يندل هذا. وهسه نرجع للبيت. هنا نسوي دروع الورد، شو اسمه يا وردة، دروع ال iron. حتى هاي الحلقة مخصصة، اول حلقة ال iron، دروع ال iron، وراها الحلقة diamond واستكشاف واستكشاف ال Nether وهاي مدري شنو حلقات راح تصير. هذا مو عبالكم بس شو اسمه ونكتة التنين وهاي، لا لا، راح نسوي عمارات وبنايات وكل شي. هنا طبعا سوينا شو اسمه دروع ال iron، خلصنا. هنا نوصل لنهاية الحلقة. طبعا هنا وصلنا لنهاية الحلقة، وأحب أشكركم على المشاهدة وما قصرتوا. طبعا أتمنى تضغطون ال like والاشتراك وتدقون الجرس. طبعا إذا حب هم تدخل ال server موجود بحلقة السابقة، موجودة user ي بالشاشة، هم ادخل على شو اسمه على ال user مالتي وقاعد اقدم server Tribal Craft. وهاي ومع السلامة، نشوفكم بالحلقة الجاية ان شاء الله.